والله يا أحمد لو تعرف الصدر هذا وش وراه حزن، لو بغيت أكتمه وشلون أكتمه. حزني على راشد هو أغلى حزن، وأنا من نباه الطيب أوصيت العيون إنها بدمعي تكرمه. لو الحزن يقدر يرده ما ذخر جفني بكاه. حزنت لين الشمس تصبح في عيوني مظلمة. لو أتمنى الشيء من دنيا الفناء كان المناه أن العمر يقسم ما بين اثنين حتى أقسمه، وأعطيه نص العمر وأشوفه على قيد الحياة، وأعلمه وش كبر قدره في الصدر، وأعلمه أنه هنا في القلب لين العمر يصل منتهاه، وإني أحارب حزني بذكره وطيبه أهزمه قدام العرب، وتحسب ان قلبي حصاه، وان صرت بالحالي كوى كبدي بحامي ميسمه، واحس بالكيف وسط القلب من كل اتجاه كابر بعزه، ونفسي للحزن مستسلمه. في كل دار زرتها لي أطيب الذكرى معاه، لكنها صارت بعد فرقاه ذكرى مؤلمة. واللي يفاخر بين خلق الله بكثرة أصدقاه، إن كان ما يفهم مصير النايبات تفهمه. والنعم في الصاحب، لكن الأخ يفرق مستواه عن مستوى صديقك اللي يحشمك أو تحشمه. الصاحب في لحظة غضبه يضيع طيبه في رداه، يبيع حبك برخص الأثمان مهما تخدمه، وأخوك ما يقدر يبيعه لأنه أصلا ما شراه. خلق ويحبك وسط خفاقه ويجري في دمه، يزعل لكن لا قلت له يا أخوي يحتضنك رضاه.